أهلا بك في جلسة التنظيف والاستغفار. استرخي في مكان هادئ مظلم. ضع سماعات الأذن. استشعر الجلسة بحب واسترخي. يلا نبدأ. نفس عميق من البطن، طلعه بهدوء واسترخاء. نفس أعمق من البطن، طلعه واسترخي. كرر عملية التنفس خلال الجلسة. أريدك الآن أن تستشعر كل الذنوب التي فعلتها في حياتك، وتخيل كيف أنها تراكمت داخلك وشكلت لونا أسودا من اتساخها. تخيل أين تجمعت بالضبط في جسدك. شعورها مؤلم وهي ثقيلة. استشعرها، أحس بوجودها، أعترف وأقر أنك أذنبت بهذه الذنوب. استشعر مدى تأثيرها على حياتك. والآن نفس عميق. استشعر طاقات الغفران الموجودة في كل هذا الكون، تأتي إليك مباشرة، تأتي لتستقر فيك، لتنظفك من كل الذنوب والأخطاء وجميع أنواع الطاقات السلبية. أين تستشعر الألم في جسدك؟ وجه طاقات الغفران إليه. وجهها واستشعرها أنها تنظف الألم، الطاقات السلبية، وجميع المواقف التي أحسست بها بأي شعور سلبي. خذ وقتك. الله وضع طاقات الغفران في الكون حتى تنظفنا، حتى نستغلها. وأنا الآن بكل وعي أريد أن أنظف نفسي. تخيل طاقات الغفران تنهال عليك، تنهال بكثرة، ومع كل مرة تنهال فيها تشعر بالاسترخاء أكثر وأكثر وأكثر. وأخيرا وبعد سنين طويلة بدأت أحس أني بدأت أتنظف، أني بدأت أتنظف من داخلي، من أعماقي. تخيل أعمق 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 نقطة في أحزانك. طاقة الاستغفار تنهال إليك إلى هذه النقطة وتنظفها بعمق. تخيل الآن أكثر لحظة أحزنتك في حياتك. تخيل الطاقات تنهال وتنظف هذه النقطة العميقة جدا داخلك، وبكل مرة تستغفر فيها تنظف هذا الألم، هذا الحزن، أم هذه الطاقة السلبية. تخيل أن الله عز وجل بعظمته يرسل إليك هذه الطاقات لتنتعش، لتحيا من جديد، إنسان خفيف بلا أثقال، بلا طاقات سلبية، بلا أحزان ولا هموم، لأن طاقات الغفران تغسلك كلك، تغسلك تغسلك تغسلك. تخيل الآن
نفسك بقوة كبيرة، ومن ثم تشعر بأن جسدك خفيف جدا. خذ نفس عميق واستشعر أنك أصبحت أخف الآن، أخف أخف. والآن خذ دقيقة تحدث فيها مع ربك، قل له شكرا على أنك نظفتني يا رب، شكرا يا رب لأن سوف أعيش باقي الأيام باستمتاع وسعادة وخفة لم أشعر بها من قبل. شكرا يا رب على شعور الخفة والراحة، شكرا يا رب. انظر لحياتك القادمة كيف ستكون مليئة بالحب والاستمتاع وأنت بهذه الخفة التي لم تشعر بها قط من قبل، لأن في كل مرة تستغفر فيها ستكون أخف وأخف. انظر لحياتك كيف ستكون جميلة، كيف ستحقق أهدافك بروعة وراحة وكل يسر وسهولة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. والآن ارجع إلى جسدك، تحرك قليلا من مكانك، خذ نفس عميق